سلام حبيباتي، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا bien. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتم الصحة والعافية. شوفوا، جبت لكم وصفه ولا صابلي ديريه في دقيقة 90، ساهل ماهل، ما فيش مقادير بزاف ويجي كيدوب في الفم ذوبان. تابعوا معايا. بسم الله الصلاة والسلام على محمد رسول الله عليه افضل الصلاة وازكى التسليم. هنايا عندي كاس نتاع سكر glace كما راكم تشوفوا ناقص صبع مع 250 غرام تاع مارغرين تكون طرية، يعني ما تكونش في الثلاجة، تكوني خرجتيها ليلة من قبل. هنا عندي حبه تاع بيض مع زوج صفار، حبه بيض مع زوج صفار. وهنايا عندي كاس قل ربع تاع الزيت، يعني شوية فوق الربع، فهمتوني؟ شوية فايت قل ربع، شوية فايت شيلت. voilà، نبدا هنايا نخلط، ماشي حاجة تاع 2 دقائق ولا 3 دقائق، نجمو ديروها غير بيديكم، راه الحموان والمارغرين راهي تجي طرية وكاع. voilà، وهنا كاس ناقص صبع تاع مايزينا. هنا جبت الفرينة تاعي، عبرت لكم بالكاس، درت الكاس، زدت لها هنايا زوج تاع la levure chimique، ونصفي هنايا الفرينة تاعي. شوفوا هنايا درت 3 كيسان وبديت نخلط. voilà، ديروا الاولى 3 كيسان ومن بعد كي تبداو تزيدوا غير بالكاس. هذا الكاس الرابع تاني درته كاع. والكاس الخامس درت منه، يعني دوك نوريكم شحال بقالي. هنا العجينة تحصلت على عجينه تكون طرية، كي توشيها بيدك الاخرى ما تلصقلكش في يدك، تيستي toujours بيدك اللي ماكش تعجني بها. قسمتها هنايا على 3 تاع الكريات، يعني غادي نديرو 3 تاع les modèles تاع الصابلي. دوك تشوفوا معايا اش نديرو. voilà، نجيب كيس بلاستيكي دائما يساعدني بزاف. شوفوا هنا الفرينة شحال بقالي من الكاس الخامس، يعني 4.5، درت لي 4 كيسان ونص تاع فرينه. هنا حليت العجينة تاعي الاولى، جبت هاد طوابع كيما هكا، يعني عادي تاع صابلي، بصح عجبني هذا ال simple. بعد كي درت شوية هاك شوية هاك، راكم عارفين des fois تبحر، درت شوية هاك شوية هاك. وهذا c'est bon، درت قلبته من الجهة الاخرى ودرت المثقوبين تاعه، وهذاك جبت l'enduit وثقبته في الوسط. voilà كيما هكا راكم شفتوا السمك تاع الحبة شحال. voilà شوفوا، يعني ما ترقوها بزاف ما تغلطوها بزاف. نشعل الفرن تاعي يحمى وندخل الكاطو تاعي نديره في الوسط، عسوه شيرت بالخف راه يطيب بروحه ما فيه والو. صابلي نشعلو عليه من تحت يطيب، من بعد كي نشعلو عليه من الفوق كي يدي la couleur rose clair، c'est bon نقلعو. هنا جيت هذه العجينة الزوجة درتها هكا كريات كيما راكم تشوفوا، كريات ديروهم على حساب les كيسات تاعكم، ومن الاحسن تختاروا les كيسات يكونوا صغار. وهنا جبت داك البيض اللي بقى لنا من قبيلة، وجبت noix de coco، غادي نرمدهم في noix de coco. انا يعجبني noix de coco بزاف، نتوما بغيتو ترمدوهم في الكاوكاو يكون حمصوه حاجة خفيفة برك باش ما ينحرق لكمش، وطحنوه هكا يكون شوية خشين ورمدوهم فيه. بغيتو ترمدوهم تاني في الجنجلان كيما تبغوا لي تاعتكم. هذه العجينة الثالثة درتها هكا دوائر، مبغيتش كاع نكسر راسي، درتها هكا دوائر. بغيتو ديروها نتوما مربعات، بغيتو ديروا اي شكل تبريسانكم. هنا الحبات اللي طابولي تاع ال noix de coco، كل وحده هكا نفوت عليها مغرف ماشي معمره مليح تاع عسل. عسل هذا جاي خفيف شوية مليح، يعني ما ثقيل بزاف ما خفيف بزاف. يعني الكوشة تاعي شوفوا هنايا، شوفوا لي هنايا، شوفوا غادتني عمري غير سكتو. شوفوا شا دارت لي سلسبيل، قوم تشوفوا هرسته لي كاع، غاضتني هنايا غير سكتو وتامنوش، تشوكيت كاع تنشوف فيهم ومانيش مأمنه بلي تهرس لي. صاي الحبة اللي نرفدها نقول بالك راهي صادقة نتلقاها مدقدقه ما فيها ما يصلح. معليش قدر الله ما شاء فعل، هذه ولا حاجة اخرى ما عليناش، ما كانش كاتب معليش. mais يعني صلحوا لي دوك الحبات، خدمتهم معاكم ما عليناش. Voilà ايوا هذه هي. وهنايا الحبات اللي بقاو لصقناهم بالاخر بالمربى. هنايا شوفوا شريت هذا، بغيت تاع ال fraise نشري غير مشماش، بغيت الخطرة نشري تاع ال fraise mais كاع ما عجبنيش. عندكم كي داير شريت انا حسيت كنت باغي نشريه، حسيت غادي نتلقى داك ال rose شباب وكاع، mais راهم بزاف les marques، العهد، هشام، محجوبة، يعني بزاف les marques. Mais ما نعاودش نشري تاع ال fraise كاع، هي تاع المشماش وندير لها arôme fraise احسن. عندكم كي جاي داير وما فيش ال goût تاع ال fraise، كون غير فيه goût تاع fraise ما عليناش. Voilà لصقت به كيما هكا، لصقت يعني كلشي لصقته بال confiture على بها قلت لكم وصفه سهلة بزاف ما فيهاش كاع تغنجيق. وهنايا الحواف تاعهم درت لهم هكا في زوج، درت لهم noix coco كي تاوع كي المبلعين كي المثقوبين. نتوما تبغوا ديروا لهم هكا في الحواف، وحدين ديروا لهم كاوكاو، وحدين والله لا عندي كاوكاو الشيلات عجزت باه نحمصه ونعاود نطحنه، قلت والله ندير هكا noix coco. صاي درتهم كاع هكا من noix coco في زوج. وجبت هنايا شوفوا ما با قابسه هذيك الصغيرة تاع مينا، دوبوها وديروها هكا في sachet congélation normal، تخلو هذيك الاخرى غير تريح شوية يروح لها هذيك السخانه تاعها، وتبداو هكا تخطوا بها. يعني العملية راهي سهلة مهله، لكميه كبيرة يروحوا direct تخط عليهم كاع ويولوا عليهم كاع هكا رايحين جايين رايحين جايين حتى يكملوا. وهادو المبلعين درت لهم هكا شغل دوائر كل الحلزون هكا. Voilà هذا هو تزيين بسيط وسهل. وهادو كيما هكا كي تخطوا ديروا كيما هكا، والله ما ديرلكم شوكولاط شيرات قابسه ديك الصغيرة ماشي حتى الكبيرة تاع 10,000، ديك الصغيرة وقيلا يدير 3000 وانتم خدمتوا. يعني انا هادي ماشي قابسه complet و شريت وبقالي منها. Voilà وهنايا c'est bon كملنا، ستفت لكم هكا باش تشوفوا، بغيت نكسب معاكم شوفوا دوب ذوبان ديك تاع noix coco تهبل بزاف بنينه. انا والله هاد les cerises كانوا باقيين لي من العيد حبات، ولا ما شريت الشوكولا تاني كانت باقيت لي ما شريتش، شريت غير noix coco وقوطي تاع confiture دهن كان عندي، وصوالح الاخرين كاع ساهلين. نتمنى ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. اللي وصلوا معايا لهذه المرحلة نقول لهم ما تنساوش تضغطوا على ال j'aime باش يوصلكم كل جديد راني نحطه. الوصفة سهلة مهله، ديروها العيد الاضحى من اروع ما يكون. نقراو لي غدوه في وصفه جديدة. بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم الخطرة الجاية في وصفه جديدة. وهنا جيت نكسب معاكم، شوفوا لي جات الدوب ذوبان، شوفوا بزاف بزاف طري وبنين روعه. زدت هنا قسمت معاكم تاع noix coco، انا عجبني بزاف تاع noix coco، يعني لمحبين noix coco روعه روعه. شنو نقول لكم، يتكل بالشوارب ماشي بالسنين ولا بالدروس. انا نقول لكم شيرات. ايا bye bye، تهلاو في رواحكم، غدوه ان شاء الله.